هلا تعرفوا مين ديبتلي بغراض السهرة؟ عرفتوا مين؟ هالمسكين. مين بده يحضر اغراض السهرة؟ انت. انا بدي احضر اغراض السهرة؟ إيه، انت ايش ناقصك؟ okay. انا حابب لا تشغليهم شيء، لا تخليهم يعملوا شيء. حبيبي ايش نعمل الاولاد اختي؟ لو كان من اول نهار كان مثلا ساعدوك بالجنينه، بتعرف ايش كتبوا لي؟ كتبوا لي خلي يطلعوا ينظفوا الجنينه، خلي يطلعكم مش خلي خلي، بس انا رأفت بحالك اختي، حرام. انا عم بنظف لحالي، ست بيت محترم. بشو؟ يعني انا ما ساعدتك؟ قصدي انا لحالي قمت، مين طلع بالفكرة؟ مو انا؟ يعني لحالي انا بشتغل. يعني مو انظف الحيطان اللي جنب المسبح وخلي المسبح حبيبتي ممكن ما تنزلي لي الاكل سم حبيبتي، يعني هي انا حره، عم باكل، انا حره احكي، اخفف هوا بدل الاكل. طبخت. بدي احكي وانت ما بتحكي ولا كلمة لازم، ها؟ حاج حبيبي بدنا نعزم الحارة يعني، ما فهمت. حبيبتي عم تاكليهم، تحسسيني ما عم تاكليهم. لا اكثر شيء اكل. okay بس بس. ايوه حط لنا شو كمان بدك تحط؟ حط لنا هذا الفستق اللي بتحبه. okay حنا نلتعن عرضه لحم، ريحته بتحسي باربيكيو مشاوي ريحته. okay وصلنا زمان، تعرفوا شو ما حطينا بالسهرة؟ السهرة هون قعدت طبعا غسلته كذا زوم وحطيت معه كمان ثلج. هلا غسله زوم ثاني، نرجع نحط معه ثلج كمان. ايوه بس بس ثلج، ما تحطوا شيء ثاني. ثلج لانه الثلج بده يدوب وبصير فيه مي. ايوه ليش مي على شيء ها؟ okay هيك لك كنت لا شكرا لحنيتك، شكرا شكرا. شو شايفني لئيمة خليك تضرب راسك مثلا؟ شاهد ايه، شاهد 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 من قلبي. هلا شوف شاهد ما شاف شي حاجة. حبيبي دوختني بالماوس، ما عم يفتح، ما بعرف الانترنت صاير بيهوي. لا خذ نفس، فكرة انا بدي استوعبك. عم بيجي من شوي، عم شوي سلام ما كان عم شيء، ما بعرف بدي راجعه نشوف. شايف هذا الحكي؟ طلع هي ودوخان. شايف هذا الحكي اللي عم تحكيه هلا؟ ايه بدنا نقضي السهرة بس تحضر المسلسل. قال لي قلت له شيله حطه كما شو. حبيبتي انا بحكي الاحداث.